عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير يا الربع. فالبداية مبارك لفارس هذه الليلة الأخ العزيز عايش بن طلق بن مطلق الهجرة، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهم في خير. صلوا على النبي. يا الله يلي رحمته عمت جميع المسلمين وعلى عباده عمت أفضاله وخيره وكرمه، أنت الإله الواحد المعبود رب العالمين، وأنت العليم إما نكن في الصدور وتعلمه، والشاعر اللي ما يجمل لابته في كل حين شرها عليه يخيب ربوعه بعد ما تزهمه، والشاعر لسان القبيلة واسمعوا يا حاضرين ترى المواقف والحمية في اللوازم تلزمه، والشاعر لسان القبيلة واسمعوا يا حاضرين ترى المواقف والحمية في اللوازم تلزمه، واللي مواقيفه على سلم الجدود الأولين تبقى معه في نبض شريانه وتجري معدمه، والرجل لا من صار ما له فعل مع ربعه يبين ودك توقف له خدماته ويشهر في سمه، والشاعر لسان القبيلة واسمعوا يا حاضرين ترى المواقف والحمية في اللوازم تلزمه، واللي مواقيفه على سلم الجدود الأولين تبقى معه في نبض شريانه وتجري معدمه، والرجل لا من صار ما له فعل مع ربعه يبين ودك توقف له خدماته ويشهر في سمه. وابشر يا عايش والفرايد كنها الدر الثمين، يا دخر شيخ يا عسانا كلنا ما نعدمه، دعوتك محسوبة وتبشر لك بسيف في اليمين سيف حديد وفي عجب عينك ولا في إثلمه، دعوتك محسوبة وتبشر لك بسيف في اليمين سيف حديد وفي عجب عينك ولا فيه إثلمه. ويا مرحبا ترحيب تم من طيب راس وطيب عين، يقول اللي يكثر الترحيب ويرفع اعلمه، ويا مرحبا ترحيب تبدا ومبداها السمين سلم رجال وسلم ابو عايش عسى الله يسلمه. ويا مرحبا ترحيب من طيب راس وطيب عين، يقول اللي يكثر الترحيب ويرفع علمه، ويا مرحبا ترحيب تبدا ومبداها سمين سلم رجال وسلم ابو عايش عسى الله يسلمه. الشام خلي لا نصيت في الشدايد مايلين طلق وابوها الشيخ مطلق يلا انك ترحمه، شيخ كريم وراس قوم ويدحم بجنب متين، والعزل اللي حط ابو عايش سنده ومحزمه، من روس ذي سعدي على الطاله كعام المعتدين، وعيب علي ان كان ما سطرت فيكم ملحمه، من روس ذي سعدي هل الطاله كعام المعتدين، وعيب علي ان كان ما سطرت فيكم ملحمه، وقفاتكم تشهد لكم وانتم كم الحصن الحصين، ما هو كلام يقولها الشاعر كذا من فمه، ولا سعدي في المراجل والمواقف معتلين من فوق قبات الاصايل مشي ولا درهمه، مدت يمانيكم غناها تودع الفقر الدفين، قلته قول الصدق ما يحتاج شرح وترجمة، ولو ينطق التاريخ بالفزعات مع طول السنين ما ينطق الا باسمهم لحن رفع الاوسمة. واختامها صلوا على المبعوث خير المرسلين نبينا اللي دلنا الدرب الصحيح ورسمه. سلاماتكم يا الربع. صح.